شاب عاطل يبحث عن عمل، تم النصب عليه أكثر من مرة من قبل مكاتب توظيف وهمية. الله يساعدك. ويساعدك يا حسن. استريح استريح. أربعة خمسة. هلا، شلون الشغل؟ والله أنا على أبو الشغل يا أبو الشغل تعب. ليش؟ ما عندك شغلة ثانية؟ ليش؟ تعب الزراعة تعب. وصلت. شلون؟ اكو ولد اعرفه تنطي 50,000 ويلقاك شغل. تمام، وين صاير؟ قوم وياي. حسن وين صار؟ يا تو وصلنا. يلا امشي. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضل تفضل. الله بالخير. الله بالخير والعافية. تفضل عمر، خدمة. قاعد ندور شغل هذا الولد. اكو معمل دقوا علي عمال اثنين، انت وهذا. يا الله. نسيت فلوس الشغل. شو قد تريدوا هين؟ هسه نعطيها للمحاسب. دلال في مال الله. هلا. حسن سيا، يلا تدفع الفلوس للمحاسب وانا هروح قدامكم. شو لسه وراي؟ شلون وصلت؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. ابو حسن دزنا عليكم، قالوا لكم شغل يمكم. احنا ما عندنا شغل بهذا المعمل، ولا نعرف ابو حسن ولا يعرفنا. حسين هذول قفصوا علينا، شو نمشي؟ يلا اشتغل اشتغل ما اشتغل. هلا، ايش ما على الشغل؟ ما لك على الشغل؟ والله ما ابو شغل يا ابو لي دور شغل. ليش؟ والله يا حسن ما انا وياك رحنا للولد وطينا 50,000 ودلونا على الشغل. ثاني يوم رحت لابو الشغل، قالت له اكو شغل؟ كان يقول لي لا ماكو شغل. من قال لك؟ لا طلع على ذا القفاص روح ما تجيب فلوسك. يلا امشي. ايش تريدون؟ ابو حسن. ابو حسن البارحة نزل المكتب وراح. زين اخذ فلوس، شلون ارجعهن؟ مو بس انت قفص عليك، العالم هواية كلها قفص عليها. حسن هسه شلون نرجع فلوسنا؟ بل نرجع فلوسك لك ما الفقير. انت نروح على قفص علينا.